بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النظائب. كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي. كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بولايتك يا علي يا علي يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء بريء. الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي. أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي. يا مظهر العجائب يا مرتضى علي. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار. يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي. أدركني يا علي. أدركني يا علي. أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منذر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى
كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بغلايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منذر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بغلايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منذر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رواحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.